السلام عليكم، شوبير ديزاد كالعادة معكم. مرحبا بالناس راهم يشاهدوا فينا داخل الوطن وخارج الوطن. اليوم جينا نتكلموا عن ال classement تاع فريق الوطني الجزائري بعد 2014، 2015، 2016 حتى 2017، وكانت الجزائر في classement مليح. حنا نعقلوا باللي من نهار اللي كلاسينا 18 في ال monde، قايسين مورانا فرنسا وقايسين مورانا les équipes، كيما يقول لك فرق عريقه، فرق عريقه. شفنا لهنا ناس اللي قال لك حنا classement هذا ما يخلعناش، classement ما على بالناش به، classement منا يعايروا في حليلو، يعايروا في غوركيف، يعايروا خاصة في حليلو. صح، محللين اللي كان يقول لك حليلو راح بالحظ، حليلو راح منا. بارح راجل تصيبه منافق، تصيبه ينتقد في روحه، ينتقدوا في روحهم هذو الصحافه، هذو بالك مشي، سبحان الله، بالك في ريسانهم كالين الدماغ تاع الحمير، بالك كالين الدماغ تاع الحمير. Classement هذا 62، 62 بزاف على فريق اللي كان وصل niveau وقعد في ذاك ال niveau لولا الخونة. وانا نقول خونه، علاه نقول خونه؟ خاطش علاه حنا نتبعوا رجال شا قالوا لنا، ونتبعوا احداث، نتبعوا بزاف صوالح. يقول لك هتلر شا كان يكره، قال لك احقر ناس اللي باعوا لي زعما اللي عاونوني باش نحتل بلادهم، كان هما الاولين يقتلهم. هتلر كان مين يدخل البلاد وذوك اللي يبيعوا له بلادهم ويعاونوه باش يحتل بلادهم، كان مين يدخل هما الاولين اللي يقتلهم، ما يامنش فيهم، ما يامنش فيهم. حنا 18 ناس حفرت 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 داروها 62 وقيله ولا 64، والله ما نجم تغير باش نشوف ذاك ال classement، تغيرني باش نشوف ال classement هذاك، والله لا تغيرني، تغيرنا باش نشوفوا ذاك ال classement. بزاف مالا ناس اللي حفروا على l'équipe nationale باش وصلوها لهذه المرحله، باش وصلوا الناس يضحك علينا. انغولا وطوغو ولا ما عرفتش ولا قدامنا، السعوديه قدامنا، السعوديه كانوا يكحلوا على محرز راهم قدامنا. تصيبهم ينتقدوا في كل شيء ما هو جميل، باغيين هذا الاعلام وكيسيبوه يوسخوه، كيسيبوا هذه الكتانه البيضاء يديروها كحله. هذو الناس انا نجم نقول خوانه، لازم نقول هذه زاتشي، هذا ماجر، هذا الاولى كاع الاولى بوحنيكه، ماجر، بالشيخ، الجماعه اللي كانوا يجوا فماك، زيد دخل معاهم عصار، دخل معاهم بزاف. علاش وصلتوا الجزائر لهذه المرحله؟ كرة قدم تعطي ازدهار للبلاد، كرة القدم تعطي ازدهار للبلاد. شوفوا غير كيما نقولوا حنا مدينه ولا فيلاجات، كي تكون ديك l'équipe تلعب في ال niveau عالي، nationale un، nationale deux، تضرب على الطلعه، تضرب منا، هذيك البلاد تسيب الناس عندها نشاط، تسيب نشاط عندهم. هذه مانيش نكذب، هذه انا عشتها، تسيب نشاط، تسيب كاين نشاط بصح لا football لا ناس مديقوتيه وحدها. انجليز mais تحبس ال championnat تسيب الناس مديقوتين، كي تبدا ال championnat تسيب الناس فرحانه. كلش بكرة قدم، كرة قدم خارجه من السياسه، دايه قطره من السياسه، الفن داي قطره من السياسه، بصح كرة القدم هي اللي متغلبه على كلش. حنا باش وصلتونا لهذا ال classement ومازال عقلوا عليها. هادشي قلت لكم كاين واحد les vidéos رانا نديروهم في تاع الشوبير ديزاد 2، راني هدرتها 2011 قلت لكم هادو لم يهضروا، لو كان يحكموا l'équipe nationale اقسم بالله الا ولات الاردن قدامنا. خاطش علاه حنا كلاسينا 130 والكويت وكلش ولات كانوا 120 119، المهم كانوا قدامنا. اما لا. عقلوا عليها مليح ان شاء الله نحضر، عقلوا عليها مليح ان شاء الله نحضر. هذو اللي كانوا يهضروا في الحاج محمد يقول لك 15 سنه، قال الحاج محمد من 130 ولينا ال premier في l'Afrique ولينا 18 في ال monde. انتوما حكمتوها عاودتوا رديتوا، انتوما جايين جيتوا تخدموا، ماشي تخدموا، جيتوا تحطموا كرة القدم الجزائرية، وخاصة حطمتوا الفيترينا تاع الجزائر، فيترينا صورة الجزائر خسرتوها، ضربتوها في الصميم. انتوما حوستوا هذو الخباثة تاعكم يا بوحنيكا يا ماجر يا بالشيخ يا بزاتشي يا جماعة كاع انتوما، وراني كاع الخونة وراني كاع المرتزقة، ماشي غير هادو ثلاثة ولا أربعة. كي نجبد هادو ثلاثة يمثلوا هادو الخونة ويمثلوا هادو المرتزقة. حنا ماشي من اليوم، من نهار 73 1973 ملي ربحنا الهود، قضية تاع مصر، قضية تاع فلسطين، ربحنا الهود، الجيش الوطني الشعبي الجزائري ربحنا الهود في 3 أيام ودخلنا عليهم الله أكبر. وشارون قال لهم كي شدت الكومبا الخضراء وسمعت الله أكبر عرفت باللي الجزائريين من فماك هما يخطونا باش يعاودوا يحطموا الجزائر. كذبونا في 88 90 80، كذبونا في العشرية السوداء بصح بحنكة تاع رجال والشبان اللي كانوا شجعان واللي توفاو واللي استشهدوا تاع واجب الوطني، رجال والشبان اللي كانوا شجعان اللي استشهدوا تاع الواجب الوطني، ربي يرحمهم ويصبر اماتهم ويصبر والديهم وخاوتهم. كاين اللي مجروح، كاين اللي يهدر، كاين اللي نهضروا ذا الهضره، كاين اللي مجروح باش نهضروه. اما لا هما اللي وقفوا الجزائر وجاو رجال وخدموا هذا الجزائر. كانوا خاصها شكون الشعب الجزائري كان خاصه شكون اللي يفرحه، شكون اللي يعطيه الامان، شكون اللي يرد له البسمه. جاو رجال منهم. احنا نهضروا على كرة القدم. اولا الناس اللي ولات تهدر على حناشي، انا على نبغي حناشي 2000 2001 2002 حناشي فرح الجزائر. عين عقل في السهرة في رمضان 2001 وقيله ولا 2000 رمضان، عين عقل نتفرجوا ونتبعوا في JSK، تبعنا JSK قلبو رب سرار. 2004 الحاج محمد راوراوة جاب لنا الامان، جاب لنا البسمه، ولينا نامنوا في الفريق الوطني، ردنا ديك الشحنه نولوا نامنوا في الفريق الوطني الجزائري. سرار فريق ما ننساوهش، 3000 drapeau اللي دارها ما دارها حتى رئيس فريق، ودارها سرار وفرح الجزائريين كاع، الجزائر كامله supporters سطيف. جا الحاج محمد راوراوة الفرحة الكبيرة واللي رد كل بيت في عالم، قال لك اللي ما درتو السياسة ديروا الرياضة، باش ما نغلطوش، اللي ما درتو السياسة ديرها الرياضة. شدنا الحاج محمد راوراوة كيفاش عاود رد الشعب الجزائري متوحد، ورده يحافظ على علامه، ورده وقف مع بلاده. mais كانوا الدول العربية في محن، كانوا الدول العربية في محن. أما الحاج محمد راوراوة رد الشعب الجزائري متحد. ونعاود لكم، اللي ما درتو السياسة ديرها الرياضة. إذا السياسة ما طاقتش توحد الشعب، أما الرياضة توحد الشعب. أما لما تنساوش البرازيل راهي من الدول المتطورة بكرة القدم. البرازيل رغم المشاكل اللي عندها بصح كرة القدم الشعب زاهي، الشعب يرقص، الشعب. حنا مسلمين نصلوا ونطلبوا ربي ما نرقصوش، حنا مسلمين. البرازيل يرقصوا زهواني يزهاو مع البالو، بصح حنايا تكون كاينه مقابله ولا تكون كاينه حاجه نصلوا ونطلبوا ربي، باش ما خاطر كاين اللي قارع الشوبير يقول كلمه تاع رقصه وتاع، خاطر كاع الناس ترقص، بصح لا نصلوا ونطلبوا ربي حنا. وملي تكون تلعب partie نبداو نطلبوا في ربي ما نرقصوش. هذه هي خويا. على 4، هذه 62 classement. نطلبوا من هذا المحللين اللي كانوا يقول لك حنا عندنا وحنا درنا وحنا باين نديرو. اخويا سلك روحك، وصلها غير لل 30، جيبها هودها غير لل 30، هودها لنا غير لل 30، خاطش على بالي باللي الكاميرون غادي ما ديروا والو ونيجيريا ما غادي ديروا والو. خاطش علاه؟ التسيير تاعكم الفاشل هو اللي غادي يخليك، ماشي زعما ماشي الناس بيت، سمحوا لنا. ماشي الناس بيت تحفر لكم ولا لا، التسيير تاعكم فاشل هو اللي غادي يخلينا كيما هكا. هذه هي، وتحيا الجزائر، وحنا نتمناو غير نجاحات الجزائر. خاطش يقول لك اللي يبغي فلان فلان غادي يموت، واللي يبغي فلان فلان غادي يموت، بصح الجزائر غادي تقعد. الجزائر قرن 30 سنة جاو رجال اللي حروها، والجزائر مازالت كاينه. دوك الرجال اللي حروها ماتوا، واللي راح الله يطول في عمره، والناس اللي جات ماتت. اما لا، الجزائر كاين الرجال اللي غادي يحروها، والجزائر كاين بلادها، والجزائر تقعد الجزائر، خاطر كاع نموتوا والجزائر تقعد. هذه هي، تحيا الجزائر، تحيا الجزائر، المجد والخلود لشهدائنا الابرار، والمجد والخلود لشهدائنا الابرار تاع واجب الوطني. تحيا الجيش الوطني الشعبي وكاع الامن تاع الجزائر وين ما كان، ولاد الجزائر اللي هنايا واللي في الغربة، وتحيا الجزائر وربي يحفظكم. ونهديها للانصار تاع النابه، خويا تاع النابه، وكاع ولاد الجزائر وين ما كانوا. صحيتو.